اهلا بكم على قناة البورصاجي. النهاردة الفيديو انا عامله علشان عايز اشرح فيه كونسبت مهم جدا ومبدأ مهم جدا في التريدنج، وهو مناطق الليكويديتي او مناطق السيولة. لان دي واحدة من اساسيات التعامل في المجال زي ده. ليه؟ لان دايما الشارت طالع نازل او في هبوط او في طلوع دايما بيبص على مناطق الليكويديتي. يعني مناطق الليكويديتي علشان تفهمها لازم نرجع على شارت زي ده ونشوف ايه هي مناطق الليكويديتي، ونشوف البرايس كمان بيعمل ايه في مناطق الليكويديتي دي. فدي من الحاجات الفاندمنتالز او الاساسيات بتاعه التريدنج. فالفيديو بتاع النهارده هيتكلم على الحته دي، والناس بتتلخبط فيها امتى الليكويديتي تتجاب وامتى ما تتجابش وشكلها بيبقى عامل ازاي. انا هشرح النهارده بالتفصيل كل ما يخص الليكويديتي. ليه بقى؟ لان احنا لما بنبقى داخلين تريده او خارجين من تريده او عايزين نخش في تريده لازم بتخش من مناطق معينه وتخرج من مناطق معينه. ايه هي المناطق المعينه؟ زي ما قلنا فير فاليو جاب، اوردر بوك، دي ممكن تخش منها، بس دايما بتحط التارجت بتاعك عند مناطق ليكويديتي، مناطق سيوله. المناطق اللي البايرز والسيلرز، المناطق اللي هي الشاريين والبايعين بيبقوا حاطين فيها اوردراتهم او الستوب لوس بتاعتهم. خلينا ناخد مثال حي ونفهم انا اقصد ايه من الموضوع ده، علشان الكونسبت ده والمبدأ ده في التريدنج ممكن يغير وجهة نظرك في الشارت 360 درجة. انا هنا فاتح الشارت بتاعي على اليورو ين، وعايز احدد مناطق الليكويديتي، عايز اشوف الليكويديتي واشوف البرايس بيعمل ايه عند المناطق دي. ولما يعمل حاجات معينه في اوقات معينه انا اخش التريد متارجت انهي ليكويديتي. تمام. تمام. انا هنا فاتح على 15 مينت زي ما انتم شايفين يورو ين، وعايز اشوف البرايس بيعمل ايه. البرايس مبدئيا زي ما انتم شايفين في حاله هبوط، ده حتى على اللو تايم فريم. يعني انا عايز اوريك بس هاو البرايس بيأكتف كل ليفل من الليفلات دي. حتى على اللو تايم فريم لو فتحنا هتشوف نفس الكلام، هتشوف ان البرايس بيروح يهنط حاجات معينه ويطلع للليكويديتي حاجات معينه وبعد كده يروح واخد اتجاه. خلينا نمشي في المثال ده واحده واحده عشان افهمكم انا عايز اقصد ايه بالفيديو ده. ماشي. فانت لما يبقى عندك برايس اكشن زي ده، يعني شايف البرايس نازل وبيطلع، بيعمل مثلا حاجه زي هنا اعاده تسعير في الفير فاليو جاب دي، مثلا راح لغايه الفير فاليو جاب دي راح عمل فيها اعاده تسعير وراح نزل تاني. المفروض البرايس هنا، يعني المفروض في رياكشن زي ده اشوف ان البرايس يهانت ليكويديتي زي دي هنا. تمام. دي هنا منطقة سيولة. ليه منطقة سيولة؟ لأن هتلاقي في الريفرسال ده أو في العكسة دي في ناس راحت دخلت باي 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 باي. تمام. فبيحطوا الستوب لوس بتاعهم فين؟ هنا منطقة سيولة باينة قوي. فأنت عندك هنا دي منطقة سيولة قوية جدا. فالمفروض أنا لما أشوف رياكشن زي ده، شايف الرياكشن طلع عمل فعلا البرايسنج في الفيديو جاب بالمسطرة ونزل. نزل بص عمل ايه؟ قعد يعمل اكيوميليشن اكيوميليشن اكيوميليشن. هنا بقى عايز اوريك منطقه تانية، لان ساعات الناس بتتلخبط بقى في حته مناطق السيوله دي. ده التارجت الاولاني بس ما حصلش. ليه؟ لان البرايس طلع وعمل البرايسنج فعلا وقعد يعمل هنا ايه بقى؟ قعد يعمل لي هنا حاجه اسمها كونسوليديشن. كونسوليديشن يعني ايه؟ يعني البرايس مش عايز يروح في حته. شايفين؟ شايفين المنطقه دي كلها دي كونسوليديشن. كل دي كونسوليديشن. بص البرايس عمال يطلع وينزل في نفس الحته، طالع نازل في نفس الرينج. هو ليه ما بيروحش يجيب يعني ليه ما بيروحش يجيب التارجت على طول؟ لا، هو قرر البرايس دلوقتي ان هو كونسوليديشن. كونسوليديشن زي ما انتم شايفين البرايس طالع نازل طالع نازل. ما تقدرش بقى هنا تقول لي اخش تريده. ليه؟ لان البرايس هنا بيجمع حاجه اسمها اوردرات، بيجمع هنا في ناس عايزه تخش باي وفي ناس هتخش سيل. عمال ياكيوميليت، بيجمع بيجمع لغايه ما يديك حركه تمويهيه، يديك حركه كده ان هو ايه. بص الحركه دي، شوف طلع جاب الناس اللي حاطه ابتدت تحط الستوب لوس بتاعها هنا كانه طالع، وبعد كده راح عكس جايب تحت ونزل للتارجت بتاعه. فاللي انا عايز اقوله ايه في الفيديو ده؟ اللي انا عايز اقوله في الفيديو ده ان انت خلي بالك مش شرط على طول. لو انت حتى متاكد من الدايركشن بتاعك وشايف كل حاجه صح وعملت هو عمل ريبرايسنج وشايف ان هو نازل، وراح جه البرايس عمل لك كونسوليديشن زي ده. كونسوليديشن زي ده يخليك نمرة واحد بيخلي التريدة طويلة جدا، انت مش عارف هو طالع ولا نازل، ممكن تحط الستوب لوس بتاعك قريب جدا يتجاب. فانت لازم تبقى عندك استراتيجي في الحتة دي. هتقول لي طب يعني انا تريدة زي دي يعني اعمل فيها ايه؟ اسيبها يعني؟ لا طبعا مش هتسيبها. احنا بنشوف ازاي اصلا تعمل حاجة او تابروتش تريدة زي دي عشان تطلع منها فعلا ببروفيت. وهنمسك نفس المثال زي ما انا قدامك كنت شايف كده. شايف منطقه الكونسوليديشن؟ تخليني اعلم عليها تاني عشان الناس بتتلخبط فيها. هي دي منطقه الكونسوليديشن بالنسبه لي.
بعد ما عمل ريبرايسنج اصلا في الفير فاليو جاب اللي فوق، وبعد كده راح عمل كونسوليديشن. اول ما شفت انا المنظر ده، اول ما شفت المانيبيوليشن دي، طلع بس جاب الناس اللي هي حاطه الستوب لوز هنا، بستنى اشوف البرايس هيعمل ايه. راح عمل لي عكسه. شايفين العكسه دي؟ دي ممكن تبقى تريتك، دي ممكن تبقى ان هو طلع عمل مانيبيوليشن، الناس كلها افتكرت خلاص هيطلع يكمل هنا ويجيب الليكويديتي اللي هنا واللي هنا واللي هنا، لا، راح عكس. انت بقى تبقى دخلتك من هنا، يا اما ما شفتهاش من هنا تستنى دي، تستنى في الفاليو جاب دي، دي في الفاليو جاب هنا اهي. عشان بس الحاجة دي عشان الناس ما تتلخبطش، دي منطقة كونسوليديشن اهي. ايه اللي حصل؟ الكونسوليديشن مانيبيوليشن، راح عمل لي مانيبيوليشن كده على جاب الناس اللي حاطه الليكويديتي اللي هنا، هي دي منطقة سيولة مهمة جدا. وراح عمل ديسبيسمنت وعمل لي اعاده تسعير في الفاليو جاب على ال 15 مينتس هنا. اه طبعا تريده يعني قويه جدا، وهنا داخل عارف انك ضامن ان البرايس رايح في الحته دي، رايح يجيب ليكويديتي هنا، باينه قوي. فاللي انا عايز اقوله من الفيديو ده يا جماعه، ان مناطق الليكويديتي ساعات بتبقى خادعه، ساعات بتحسسك ان احنا مش رايحين في الحته دي، وتلاقي مره واحده لا الموضوع عكس. بس اهم حاجه في اكزامبل زي ده او في مثال زي ده، ان انت لما تيجي تشوف حاجه زي كده، انا نصيحتي طبعا ما تركبش الريفرسال. يعني ما تخشش في الريفرسال تقول لي لا ده ريفرسال وطالع وهيكسر، لا. احنا مبدئيا ده لو تايم فريم، ثانيا الفير فاليو جاب احترامها زي ما انتم شايفين هنا، تمام. فلما تيجي تخش تريده زي دي وتلاقي حاجه زي كده، تستنى تستنى لغايه ما تشوف ايه. لو والله ولو كسر وراح نزل على طول جاب مناطق الليكويديتي اللي تحت منطقه السيوله، خلاص التريده وفاتتك. يعني خلينا نعترف ان في تريدات بتشوفها وبتفوتك، تمام. بس ما جابش، ما عملش كده، راح عادي اكيوميليتي اكيوميليتي. اول ما تشوف الكونسوليديشن ده او الاكيوميليشن ده، تعرف ان ان البرايس هيجيب فوق وتحت. يعني لازم هيجيب الناس اللي حاطه ستوب لوز هنا، لان هنا قاعد بيجمع اوردرات. فوانس ان هو جمع اوردراته وابتدى ياخد دايركشن تاني اللي احنا عارفين ان هو هيبقى نازل في الحاله دي، لازم تعرف ان الحته دي لازم يهانت ليكويديتي، وبعد كده يروح نازل وتروح راكب انت التريده عارف، وتريده مضمونه وهتمشي معاك. فانت كل اللي هدفك من الموضوع ده، انت لما تخش تريده وتبقى عايز تجيب تارجت، ما تقعدش بقى مذلول للبرايس اكشن بالثلاث اربع ساعات عبال ما ياخد لك ديسيجن. لا، تستنى احسن، بدل ما تقعد تشوف فرصك طالعه بالبوزيتيف والنيجاتيف، من بوزيتيف ونيجاتيف. لا، انا اشوفها الاول، هعمل لي السيناريو ده وابتدى فعلا ياخد دايركشن، اروح انا داخل وضامن ان هي في خلال ساعة زمن كنت جبت التيك بروفيت بتاعي. بس ده اهم حاجه، انك لان طول الانتظار في التريده وانت شايفها بالنيجاتيف وبعد كده بالبوست وبعد كده بالنيجاتيف، بتخليك تاخد قرارات مبنيه على عواطف. ده نمره واحد. نمره اتنين، في ناس ما بتستحملش تشوف الخساره، فبتضطر تقفل بسرعه. فده طبعا بيخليك في الاخر بتدي نتائج سلبيه. فاللي انا عايز اقوله، مش عايزك تخش في الحته دي. مش عايز يبقى انت بتخش تريده وانت ايه بتجرب، او انا مش واثق 100% ان ايه هيحصل السيناريو ده. لا، انت بتشوف حاجات معينه في اوقات معينه هي اللي تخليك تاخد القرارات المعينه دي. فاتمنى يكون ان الفيديو ده مبدأ فعلا مهم جدا في التريدنج، ولازم الناس تفهم الليكويديتي، مناطق الليكويديتي بيحصل فيها ايه. واللي محتاج اي حاجه اكتب لي في التعليقات. بشكركم والى اللقاء.